أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر ذنوبي ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والأثام ومن كل ذنب أذنبت عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه عدد ما أحاط بالعلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر ذنوبي ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والأثام ومن كل ذنب أذنبت عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه عدد ما أحاط بالعلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر ذنوبي ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من
جميع المعاصي كلها والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبت عمدا وخطاء ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سمدا من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم عدد ما أحاط بي العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر ذنوبي ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبت عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سمدا من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم عدد ما أحاط بي العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر ذنوبي ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبت عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا
قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه عدد ما أحاط بالعلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا ويرضى. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفرته بذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه عدد ما أحاط بالعلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا ويرضى. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر الذنوب ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا
من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه عدد ما أحاط به العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا ويرضى. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر ذنوبي ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والأثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه عدد ما أحاط به العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا ويرضى. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر ذنوب ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والأثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه عدد ما أحاط به العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم
عدد ما أوجدته القدرى وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي للجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا ويا رضا. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر ذنوبي ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والأثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سردا من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم عدد ما أحاط بالعلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي للجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر ذنوبي ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والأثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سردا من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم عدد ما أحاط بالعلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي للجلال
وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا ويا أرضى أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر الذنوب ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والأثام ومن كل ذنب أذنبت عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم عدد ما أحاط به العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا ويا أرضى أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر الذنوب ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والأثام ومن كل ذنب أذنبت عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم عدد ما أحاط به العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا ويا أرضى
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر الذنوب ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبت عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه عدد ما أحاط بالعلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومدد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر الذنوب ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبت عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه عدد ما أحاط بالعلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومدد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر الذنوب ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه
جميع المعاصي كلها والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه عدد ما أحاط بالعلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر ذنوبي ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه عدد ما أحاط بالعلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر ذنوبي ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا
قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه عدد ما أحاط بي العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدران وخصصته الإرادة ومدد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا ويرضى. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر الذنوب ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والأثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه عدد ما أحاط بي العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدران وخصصته الإرادة ومدد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا ويرضى. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر الذنوب ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والأثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها
دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه عدد ما أحاط بالعلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومدد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا ويرضى. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر ذنوبنا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والأثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه عدد ما أحاط بالعلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومدد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا ويرضى. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر ذنوبنا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والأثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه عدد ما أحاط بالعلم وأحصاه الكتاب
وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر ذنوبي ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه عدد ما أحاط بي العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر ذنوبي ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه عدد ما أحاط بي العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله
كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا ويا رضا. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر الذنوب ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه عدد ما أحاط به العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا ويا رضا. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر الذنوب ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه عدد ما أحاط به العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر ذنوبي ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والأثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم عدد ما أحاط بالعلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر ذنوبي ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والأثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطرتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم عدد ما أحاط بالعلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا وكما يحب ربنا.